2021 لينكدين سجلت احصائيات خياليه. 740 مليون ديال لي زوتيليزاتور في العالم كامل، 55 مليون ديال لي زونتربريز اللي حتى هما كاينين في لينكدين، اكثر من 1 بليون انتراكشنز في الشهر. وفي المغرب كامل 2 مليون ديال المغاربه كاملين اللي عندهم ان بروفيل لينكدين. وهذا الشيء كامل ومازال ما مقتنعش بلي خاصك ان بروفيل لينكدين. داكشي علاش انا معاك وغادي نشرح لك كلشي. جيب ورقه وستيلو ويلا مشينا. سلام، سميتي ريتا، عندي 22 عام وهاد لاشين يور اكتيف دوز هي ديالي. هنا غتلقى اي حاجه بغيتي، اي حاجه عندها علاقه بلا كارير ديالك، بليدوكاسيون ديالك، بلو ديفلوبمون بيرسونيل اي بور لي ريلاسيون ديالك. داكشي علاش كليكي سور سابوني كم سا باش ديما يوصلك لي فيديو ديالي. اي باسكو هاد لا فيديو اي بالضبط لينكدين فيه بزاف ما يتكال، غادي ندير توت اون سيري ديال لي فيديو لينكدين 5 توتال خفاف ظراف كم سا باش تقدر تتبع في كل وحده فيهم وباش ما تدقمش بزاف شاك فيديو. علي دابا اول حاجه غادي ندوزو لها هي فيديو نيميرو 1. ليتس جو. Alors, اول étape غادي نبداو بها هي bien sûr l'étape de créer un compte Gmail. الا ما كنتوش كتعرفوا comment créer un compte Gmail غادي تمشيو لجوجل. On va mettre créer une adresse, voilà, un compte Gmail الاولى. موراها غنمشيو la troisième option. Voilà. Alors دابا غادي ندخلو les informations relatives ديالنا حنايا. Alors غنبدا بلو prénom اللي هو ريتا. في le nom on peut mettre test. Et pour le nom d'utilisateur تقدروا تعزلوا اي حاجه عجبتكم. انا كليكيت غير هكا درت حاجه دونك غير كليكي وعطاوني شنو هما لي نوم ديوتيليزاتور كي سون ديسپونيبل. alors غنمشي ديريكتومون بغيتا تيست 66@gmail.com. après je vais mettre les mots de passe. voilà et on clique sur suivre. mot de passe خاصك تكونفيرميهم، خاصك دير لو ميم فيهم جوج. alors numéro de téléphone c'est facultatif. après l'adresse email de récupération تاهي elle est facultative. mais اشنو كتعني adresse email de récupération؟ كتعني زعما او كاو هاد لو كونت جيميل ديالك مثلا ما بقاش عندك ولا تودر لك المود باج ولا هذا، تقدر تستعمل لهاد لادريس ايميل اللي غادي تعطي بحال هي الكارون ديالك باش انه يقدر يرجع لك هذاك لو ميل. انا كنعطي غير ان بوتي اكزامبل. alors après غادي ندير لا دate de naissance ديالنا so just going to pick one random. après le genre on précise femme, homme, ne pas préciser en fait c'est que vous voulez. après غادي نهبط لتحت. دونك هادو سو سون لي ريغل ديال جوجل. هبطني شنو غادي نكليكي sur accept. الا كان عندكم الوقت فين تقراوه. اوكي alors voilà هادي الانترفاس اللي كيعطيك اون فوا تو تانسكري. دابا حنا مهم عندنا هو اننا نكريو ان كونت لينكدين. دونك شنو غادي ندير؟ غنجي نيشان هنايا ندخل بعدا الجيميل ديالي فين غيبداو يوصلوك لي زيميل لي كود بين. ملي غتاتاشي هاد لو كونت جيميل افيك لو كونت لينكدين ديالك غيوليو يوصلوك لي زانفيتاسيون في هاد لو جيميل. داكشي علاش خاصك ديما تحل هاد لانترفاس باش ديما تشوف لي شوز جداد اي لي ميل لي tu vas commencer à recevoir. ok alors d'abord step 1 is check. دابا ندوزو ليتاب 2. d'accord alors دابا غادي ندوزو لا دوزيام ايتاب اللي هي créer un compte LinkedIn. غادي نمشي هنايا je vais taper linkedin.com. غادي يعطيني هاد الانترفاس. غادي ندير هنايا join now اللي هي سانسكرير. غادي ندخل بيان سور دي زانفورماسيون. هنايا حنا ديجا انا كريي داك لو ميل ديال ريتا تيست 66 gmail.com et غادي نديرو المود باس. اوكي alors في first name bien sûr c'est Rita. في last name je vais mettre test parce que c'est vrai c'est dans test de t ذات وحده. داكوغ كبسه باش بدا يعرف بلي سي تيست سي با لو نون دو فامي ديالي. داكوغ هاد ليتاب اي دو فيريفيكاسيون غادي يعطيوك دي زانيمو شي حاجه اللي نتايا خصك تبريسيزي كيفاش واقفه. دونك قال لك بيك دي ايميج ذات از ذا كوريكت واي اب، زعما هاد الانيمال اللي واقف بالطريقه اللي كوريكت اللي هي هادي تشيك. صافي والفي كيعطيو 3 دابا بلي يعطيو غير واحد. داكوغ alors هنايا غادي تحط لا فيل ديالك. جو سي سور لا ريجون كازا ستات. غادي نديرو كازابلانكا. فوالا كازا ستات ماروك.
après on clique sur suivant. après غيقول لك هنايا soit كتحط الخدمه اللي توكيب دابا si tu es encore étudiant كتمشي هنايا I'm a student et voilà. L'interface bien sûr faut rentrer les informations relatives à l'école ديالك نتايا. donc انايا كنقرا في NCG donc je vais mettre NCG, je vais la taper et غادي تطلع ليا voilà. le NCG stats for degree انايا je suis en master je suis en GFC, licence financière et comptable, but I don't know واش غادي تطلع master finance and accounting. donc qu'est-ce que je vais faire puisque هذا c'est un test نتوما غادي تقلبوا على لي دوني ديالكم غادي تدخلوهم غادي ندير غير ان MBA voilà. Specialization c'est finance and accounting voilà هذه دابا طلعت في la spécialisation. start year j'ai eu mon bac en 2017 donc entre 2017 et je vais finir inchallah l'année prochaine. alors دابا confirm your email غادي نمشيو للايميل ديالنا اللي هو هذا et on va remplir واحد لو كود غادي يعطيوه لينا voilà. donc ها هي retail your pin is غادي ندير له copier coller voilà et غادي ندير agree and confirm. Are you looking for a new job? Est-ce que vous êtes à la recherche d'un nouvel emploi? donc غادي ندير oui parce que bientôt PFE et bientôt غنساليو القرايه. alors what kind of jobs are you looking for? donc دابا لينكدين شنو كيدير لينكدين كيحاول يفهم شنو هما لي شوز كي تانتيريس سور لينكدين شنو هما لي جوب اللي بغيتي تخدميتو باش كيقدر يطلع ليك دي ريشيرش دامبلوا des offres d'emploi dans ce sens. donc il y a des spécialistes business analyst مثلا في لا ريجون كازاستات ملي غادي نكليكيو سور نيكست اي غادي يعطينا لانترفاس ديال لو كونط ديالنا غادي يطلعوا لك لي جوب ديال بيزنس اناليست. دونك مع الدقه الاولى غادي يبداو لك هاد اللعيبه اللي كاينه تحت I'm open to remote work. ça veut dire est-ce que vous êtes intéressé par un travail à distance? on peut mettre oui comme on peut mettre non, ça dépend de vous. انا غادي ندير oui comme ça pour avoir un large choix. غادي ندير next. هنايا est-ce que ça va t'intéresser انه le poste ديالك كيبدا يطلع ل recruiters. alors bien sûr on et on clique sur done. voilà. alors هي l'interface الى لاحظتوا اول حاجه عطاوها لينا هي les différentes jobs اللي كاينين dans le sens. voilà. donc هاد l'espace à droite c'est l'espace de la messagerie. هنايا الفوق هنايا سوا كتمشي لاكاي هنايا كتدخل تشوف لي بيرسون اللي صيفطتي لهم انفيتاسيون ولا اللي هما صيفطوا لك انفيتاسيون. هنايا بلاصه الميساج هنا لا بلاصه ديال نوتيفيكاسيون هنايا فين كتقدر تمشي ديريكتومون لو بروفيل ديالك. alors دابا غادي ندوزو غادي نشوفو لو بروفيل ديالنا غنكليك على فيو بروفايل. alors اول حاجه غادي تطلع لينا بيان سور هي هاد لا فوتو دو كوفرتور اللي كاينه الفوق اي لا فوتو دو بروفيل. ابري كاينين بوكو دانفورماسيون كل ما هبطتو لتحت كل ما غادي تلقاو بلوس دو شوز ديغيغ سكو تعملوا او فور اي ميزور كوم سا باش لو بروفيل ديالكم كيكون فاليد اي كيطلع بزاف لي ريشيرش. alors pour la photo de profil كاين صراحه جوج ديال الحوايج اللي تقدر تهزل منهم. اول وحده سوا كتمشي عند المصور ديالك ديال الدرب كتقول له خذ لي اون فوتو كي 4x4 400x400 بيكسل باش ديرها في لا فوتو دو بروفيل هذا في البروفيل ديالك في لينكدين. alors هذا سي لو بروميير شوا اللي تقدر تمشي له. sinon الا ما بغيتيش tu peux tout simplement passer une petite vidéo غادي تكون après هاد لو باساج فين غادي نوريك كيفاش تقدر تاخذ اون فوتو دو بروفيل غير من الدار. واحد الحاجه كي امبورطونط سي كو ضروري لا فوتو دو بروفيل سا ريفليت لا بروميير امبرسيون اللي كتعطي اي واحد اللي كيدخل البروفيل ديالك. et donc la première impression يعني la première impression ما كتقدرش تعطيك سما مره واحده. داكشي علاش ضروري لي كونديسيون يعني لي بوين اللي غادي نركز عليهم ضروري يدو فيتر بريز ان كونسيديراسيون. واحد الحاجه اخرى كنت باغا نقولها سي كو لا تيم ديال لينكدين كيوصلوا واحد الوقيته فين كيقدروا يشوفوا البروفيل ديالك لا فوتو دو بروفيل ديالك واش ال ريسبكت دي كونديسيون واش لائقه لينكدين واش ساتير لي ريكروتور واش pour prendre une photo une bonne photo صراحه لينكدين ما تحتاجش كل مره تبقى تبدلها. واخا من الاحسن انك تبقى تبدل اون فوتو لينكدين شاك سي وي موا ملي تبدل الملامح الوجه ديالك تبدل لو كونط ماشي يشوفوا بنادم اي ابري يجي من بنادم اخر يو نيفر نو. alors اول حاجه بيان سور خاصك تركز عليها هو يكون باك جراوند بيض بمعنى تكون الحيط بيض كمسا باش ما تكون حتى حاجه اللي كتلهي اللور. ثاني حاجه بيان سور خاصك تلبس لبسه كي بلوس professionnel donc ça peut être une chemise ça peut être une veste. ثالث حاجه بلوتو كتافك خاصهم يكونوا باينين دونك خاص بحال غتكون بحال هكا كتافك يكونوا باينين بيان سور الضحكه. اي اكثر حاجه مهمه هي تشوف لا كاميرا فين لا كاميرا هي دونك غتشوف لا كاميرا اي دون 3 2 1
الوغ كيفاش غادي نحطوا هذيك لا فوتو في بروفيل. انا ديجا تيليشارجيتها دونك بيان سور باش تيليشارجي راها باينه سور بيسي. غادي نكليكي سور هاد لا كاميرا، غادي ندير ابلود فوتو هكا. دابا غادي نهبط كتصاور لينكدين. فوالا دونك هي فوتو لينكدين. هنايا جو في لا بوزيسيوني فين هنا حدو، جو بو با زومي نو اي او ميم طون ما نقدرش نقلبها، دونك غادي نخليها بحال هكا مزيانه. غادي ندير سيف فوتو داكوغ. واحد الحاجه حتى هي اللي كنت باغا نزيدها، او كاو vous avez le profil ديالكم en anglais ولا en français et بغيتو تبدلوا لا لونغ، vous pouvez tout simplement تهبطوا لهنايا select language. دونك هنا ديري لي بلي سي en anglais، انا غادي نقلبها لفرنسي باسكو نيت لو كونتوني دو لا فيديو اللي هكا فرنسي عرب. فوالا دونك هكا غادي يطلع لكم فرنسي باش حتى لي مو يكونوا كلير. ولا فوتو دو كوفرتور صراحه ماشي كلشي كيديرها which is totally fine، مي انا صراحه جو vous encourage انكم ديروها parce que ça reflète qu'est-ce que vous faites. ça peut refléter غير la vision ديالكم، ça peut refléter غير واحد le fait انه كيدخل شي واحد البروفيل ديالك اي soit des fleurs soit un espace de travail، اي حاجه اللي فيها شويه د الحيويه au lieu de laisser هذيك لا فوتو دو كوفرتور هكا غير شحفانه. alors pour la photo de couverture ما خاصكش تكون graphic design باش تقادها. عندي لك 3 سيت اللي تقدر تخليهم تقدر تصوب لا فوتو دو كوفرتور ديالك. الوغ عندي لك 2 سيت بعدا هما الاولين اللي هي unsplash.com. لو بروميير سيت هذا فيه دي فوتو اللي فابور تقدر تشدهم تيليشارجيهم وتلوحهم، يعني ما كاينش كوبي رايت اي vous pouvez les utiliser for free. ها هي freely usable images. غادي نهبط لتحت vous allez trouver une panoplie d'images. غادي نجي هنايا نيشان وغادي نكتب لينكدين banner هي cover هي background، ça a le même sens bien sûr parce que c'est une photo de couverture donc ماشي le même shape. غنجي نيشان غادي ندير landscape داكوغ. دونك الا هبطنا هنايا هما غيبان لكم كيلكو اكزامبل. كانفا صراحه كنستعمل بزاف ديال الحوايج، فيه صراحه دي ستيل زوينين بزاف اي خفاف، داكشي جو فو كونساي فيفمون انكم تستعملوه. اي ماشي بالضبط تكون كتخلصوا شي حاجه باسكو وي كاين كونط بريميوم ديالهم، مي même si vous payez pas, si vous avez juste un profil Smack, vous avez accès à une multitude de designs. Si vous voulez plus de design better, of course vous pouvez prendre le compte premium ديالهم. alors qu'est-ce que je vais faire, je vais taper directement LinkedIn banner. هما ديجا موجودين لكم دي زيكزامبل، تقدروا تسيليكسيونيو اي وحده بيان سور اللي ماشي برو، حيت ملي كتلقى شي حاجه مكتوبه فيها برو دونك خاصك ان كونت بريميوم، ولا بوفي شوازيغ اي وحده اللي ديروا عليها لو ديزاين. الوغ عندنا مثلا غنوري لكم غير لي زيكزامبل هكا ديال دي فوتو دو كوفرتور اللي مستعملين. مثلا عندنا هاد اوليفيا ويلسون دايره غير لا فوتو دو بروفيل ديالها اي لو جوب ديالها. مثلا جابتي بوتار اللي بروفيسور اسيستون هادشي اللي داير. حنا كيسكو بو فير I think I'm just gonna go with صراحه انا عجبني هذا وفوي يوتيليزي غير هذا، ما كاينلاش يكون شي حاجه اللي كاتبه بزاف. فوالا دونك غادي نمشي لداونلود PNG اللي هي الهاي كواليتي ايميج et vous allez cliquer sur télécharge. غادي كليكي sur vous et غادي نمشي لفوار لو بروفيل. ابري غادي نكليكي على هاد الكاميرا اللي هنايا، غادي ندير موديفي لاغيغ فون دو بروفيل. دونك بيان سور غادي نسيليكسيونيوها دابا. فوالا انتايتل ديزاين ملي تقدر تكادريها كيف ما بغيتي، انا غادي نستعمل النيشان وغادي ندير utiliser. فوالا دونك ها هو لو ديزاين صراحه ديالي كيوت. داكوغ الوغ ماتونون ليتاب سويفونت هي لو هيدلاين. شنو هو لو هيدلاين؟ هي هذيك السميه لو تكست ولا لي بيتيت فراز اللي كتكون تحت السميه والكنيه ديالك. علاش هادي سي امبورطون؟ سي بور دو ريزون. لا بروميير ريزون كتبان في لي ريشيرش، ما كتبانش غير سميتك وكنيتك مي اوسي كتبان في لي ريشيرش. اي واحد سور لينكدين افون دو سو كونيكتي معاك نتايا خاصو يعرف كيسكو تو في دون لا في، tu es dans quel secteur، اشنو الاندستري خدام فيها. alors ça c'est très important. je vais مثلا prendre un simple exemple. donc مثلا الا لقينا هنايا لي كونيسيفو، دونك هاد لي بيرسون اللي طالعين لي هنايا دايوغ سي كاينين فيهم دي بيرسون كو جو كوني، دونك je vous passe le salut. par exemple si on prend l'exemple ديال مروه محبوب لتحت ديالها اللي هي اناليست ريسك دو كريدي شي التجاري وفا بنك، دونك هذاك سي لو هيدلاين. alors كيبان في لي ريشيرش
داكشي علاش سي امبورطون انك تدخل لي زانفورماسيون كي سون اديكوات. تاني حاجه علاش سي امبورطون باسكو اغان غادي يرجع الالغوريثم ملي كيشوف بلي الهيدلاين ديالك عامر وفيه ما يتقال ومفهوم اي بلي سو ني با كو دو لا ريبيتيسيون كي انكوراجيه على انه يبدا يطلع اكثر في لي ريشيرش. الوغ هنايا سنت ان سجستات ماشي انا اللي درتها. فاش الاول فاش كنا كنعمروا لو بروفيل ديالنا كانوا هما اللي يحطوها باسكو بداو كيسولوا فين كتقرايتو. مي ديجا هاد لانفورماسيون ديجا كاينه، ها هي كاينه ادغوات ها هي كاينه حتى لتحت في لي فورماسيون. دونك حنايا غادي نبدلوها بيان سور. باش نبدلوها اما كليكي غير على هاد لو كريون اللي هنايا فوالا. سي لو الهيدلاين هو لو تيتر دو بروفيل. الوغ لو هيدلاين خاصو يجاوب على 3 ديال لي كيسيون. خاصو يجاوب على شكون انت، qu'est-ce que tu fais dans la vie. 2 شنو هما لي سيرفيس que tu offres. et 3 شكون كتعاون. alors هاد لي 3 كيسيون سي تري امبورطون باش انك تقدر تعمرهم في الهيدلاين ديالك كوم سا اي واحد كيدخل كياخذ ليماج جلوبال. انا كنت قلت بلي جو شونج جي اف سي دونك جيستيون فينانسيير اي كونطابل، كنقرا لا فينانس لا كونطابيليتي ان بو دوديت اي تو. دونك في تيتر دو بروفيل on peut mettre مثلا analyste financière en cours. غادي نديرو 3 بيتيت فراز دونك نبداو نفرقوهم داك لو ال. بروشين دونك حنا جاوبنا على لا بروميير كيسيون اللي هي شكون انت. دوزيام كيسيون هي كيفاش كتعاون. بيان سور كيفاش كتعاون ولا علاش كتعاون كيكون عنده علاقه بلا فونكسيون ال ميم. دونك ما تقدرش تحط اون ريبونس كي تري فاك باسكو سي با تري كلير. مي مثلا الا كنتي في لا لوجيستيك راه مثلا بوغ ريدوير لي كو، الا كنتي مثلا في الماركتينغ سي بوغ اميليوري ليماج دو مارك. فهمتوني؟ دونك هكا بيان سور عنده علاقه بلا فيزيون ديالك اي بلو كوسكو تو في كوم ايتود. ماشي غادي غير تحط اي حاجه غادي لا كوبي كولي وغادي تحطها. Mais si vous êtes toujours, si vous êtes bientôt 5e année, si vous avez déjà eu votre diplôme, donc ça prouve déjà que la vision elle est claire au niveau des jobs que vous voulez et que voilà. Donc en termes de قرايتي alors tu es conscient que tu maîtrises هاد الحاجه وهاد الحاجه اللي باغي تسبيسياليزيها. et اهم حاجه c'est d'être le plus spécifique possible. ما تحطوش غير gestion financière étudiante en gestion financière comptable, étudiante en marketing action, étudiante en logistique. Dude, GFC c'est la bhar, marketing bhar, logistique bhar, l'audit bhar. If you try to be specific as possible غتطلع في plus de recherche. وكل ما كتسبيسياليزا كل ما الا قصت شي واحد نيشان لو جوب اللي نتايا مسبيسياليزي فيه غتطلع ليه وتقدر تطلع ليه انت بوحدك وتقدر تطلع ليه غير مع 10 الناس. باغ كونطخ الا شي حتى با بغيت مثلا ان فينانسي ولقى بزاف ديال ايتيديون جي اف سي هادي شحال من واحد غادي طيح فيه. قبيله شفنا بلي il y a plus de 12000 alumni 12000 بيرسون اللي كانوا في السجستات. دونك 12000 بيرسون الا خدينا غير مثلا 30 بيرسون من هادوك الناس جي اف سي راه اوني دون لي 4000 بيرسون. ايماجين معايا غادي تطلع في ريشيرش ديال 4000 بيرسون كاملين جي اف سي. الوغ ان اسيون دو سبيسياليزي اكثر حتى انت غيسهل عليك المأموريه بزاف في القرايه ديالك باش كتعرف الكتب اللي غتقرا فيهم، كتعرف لي كور اللي غادي تقرا فيهم، كتعرف لي داكتواليتي اللي خاصك تتبع. if you try to focus on everything you end up focusing on nothing. الا حاولت انك ديما تحاول تاخذ دي زيدي بزاف ديال لي دومين trust me في الاخر غتلقى راسك ما سبيسياليزي في حتى حاجه. راه خلي هذيك سبيسياليزاسيون ديالك ان فاكتور كلي دو سوكسي ديالك. ابري تقدر ديفلوبي شحال من حاجه غير بور تا كولتور جينيرال. داكوغ بويسكو لي زاناليست فينانسي كيكون عندهم كيكونوا خدامين تو سكي انتروداكسيون بوكس تو سكي اي بي او تو سكي هكا analyse de l'entreprise, évaluation ديالي et tout. On peut mettre مثلا évaluer la rentabilité des PME. Voilà, donc là je me suis spécialisée اكثر. ما تشوفوش PME تحقروها، راه عرفتيش il y a une centaine et des milliers ديال les PME اللي كاينين في المغرب اللي باقيين ils n'ont pas introduit le département financier في les entreprises ديالهم. surtout si c'est des startups. Des startups, la définition d'elles, c'est un concept qui est très très innovant et a une forte croissance au cours des années. Donc, ما تحقروش les startups, ما تحقروش les PME. Pour moi, je trouve que les entreprises عندك la possibilité انك تعلم فيهم اكثر parce que كيكون l'organisation ديالهم في الترافاي كتكون plus flexible et كيكونوا الناس قلال. donc ملي كيكونوا الناس قلال وكتكون خدمه كثيره la productivité كتطلع which is actually super interesting. Voilà, donc j'ai répondu voilà 3 questions. Qu'est-ce que je fais et comment j'aide pour évaluer votre rentabilité et je connais les PME. Alors d'abord, je crois que l'idée elle est claire.
غادي ندوزو دابا les informations اللي كاينين لتحت. Alors, ajoutez un post actuel si vous occupez déjà un post, vous l'ajoutez, sinon c'est pas grave. Mais il y a déjà un marché depuis là, l'Mdina Casa Stat, le secteur, voilà. Donc le secteur, je suis spécialisée tali, Radim Nation, les services financiers. Donc, services financiers. D'accord. Donc on va mettre enregistrer. Voilà, donc au fur et à mesure qu'il y a le batch intermédiaire, excellent progrès, et les recherches c'est très très important. Trust me, même que je dirais un profil fan and you expect people to reach out to you. Voilà, j'espère que la vidéo est chouette. Alors, la vidéo, c'est un guide, mais rien de la première partie parce que la deuxième et la troisième partie très très soon. Comme ça, je vais englober les couches les khasfon. Et là, quand vous avez la vidéo, vous avez les vidéos déjà غتلقاوهم في لاشين ديالي في الكوتي بلاي ليست. غتلقاو واحد البلاي ليست سميتها لينكدين، غادي تدخلوا ليها وغتلقاو كلشي. سينو قلبوا غير في صندوق الوصف ولا غتلقاو فيه كلشي. Si ça vous a plu, قولوا لي في les commentaires شنو بان لكم. Si vous avez des questions à poser قدرت انا ناخذهم en considération pour les vidéos à venir pour LinkedIn. وبهذا likez, abonnez-vous, commentez اي حاجه, prouvez votre présence. Je vous vois très prochainement, Inch'Allah. Bisous, salam alaikum.